السلام، معكم ميا. اليوم غادي نلخص الحلقة 8 من اذا خسر الملك. شفنا في الحلقة اللي فاتت كنا نتلاقى بهاندان في لوطيل، حيت عرفوا بلي شي حد كيتبعهم وعارف شنو بيناتهم. بقاو يخمموا يعرفوا شكون هاد السيد ولا السيدة اللي كيتبعهم. شوية هو يصوني ال fixe ديال ال chambre اللي كانوا فيها. كينان جاوب، ولكن السيدة اللي صونات عليه كاع ما بغات تهضر. كينان قطع عليها، موراها قال لهندان: هندان تخافيش حبيبه، راني عارف شكون هاد المراة هادي وغادي نفك حريرتي معاها ونعجبك فيها. هندان قالت ليه: لا يا كينان، مازال باغي تعجبني ولا ما وعافاك عيفك علينا هاد الحريره هادي، شوف شنو دير بالزربه، راني خايفة كنموت بالرعده، خفت لا نتشوها عباد الله، وديك الساعة انا باش حسن من اوزلام بالفم الماضي والدراع القاضي. كينان قال ليها: شوفي انتي غير سيري للدار ومحتي على جنب الراحة، انا غنفك هاد الشيء وغنهنيك في خطره. كينان عند بالو هاد المراة هادي اللي دايرة ليهم الاراره هي كوزدا، حيت تخرجوا ليها على ال carrière ديالها هو ومرتو، وبقات الله كريم لا خدمة لا ردمه، ما عندها من غير كينان تبعو وتصدعو وتخرج له على حياته تا هو. كينان مورا ما خرج من لوطيل مشى نيشان عند واحد الراجل معروف في داك ال domaine ديال ال modeling وداك الشيء، عنده واحد l'agence ديال المانكينات كبيرة تبارك الله قدها قداش. مشى عنده كينان وقال ليه: بغيت نقول لك واحد الحاجة ما تردهاش ليا في وجهي. داك الراجل قال لي: الله يا ودي يا سي كينان، انا رديتها لك في وجهك سميني حمار، انت غير قول لي شنو بغيتي وانا نديرو. قال ليه: بغيتك غير تخدم معاك فلانه بنت فلان، خدم معاها مانكينه. داك الراجل قال ليه: الله يا ودي والله ما نردها في وجهك السي كينان، طلبتيها صغيرة نخدمها نديرها كاع الباترونه تا غير طلب. قال ليه: لا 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 ودي ديرها غير مانكينه وخلصها. قال ليه: غنخلصها ال double صافي كون هاني. فين هي هاد السيدة هادي؟ قال ليه: حتى الغدا ونعيط عليها. قال ليه: لا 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 دابا نعيطوا عليها. وخدا من عند كينان النمرة ديالو وعطاها للسكرتيره ديالو اللي مشات كتجري وعيطات ليها. كوزدا سمعات الخدمة جات كتجري مسكينه حيت بقات الله كريم. موراها هو يتلاقى بها كينان وقال لها: ايوا ها انا لقيت لك خديمه والفلوس فيها كي الروز، صافي واش تقادو الخواطر؟ كوزدا عجبها الحال وعند بالها كينان دار معاها هادشي حيت كيبغيها. قالت ليه هي: صافي الله يسامح السي كينان، ايوا امتى غادي نتلاقاو؟ كينان قال ليها: ايه حبيبه حدك تما، واش باغا عاوتاني مرتي تشرشمك وتخرج لك على ال carrière ديالك عاوتاني؟ كوزدا قالت ليها: اعوذ بالله شطار الرجيم السي كينان، صافي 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 انت من اليوم انت خويا اسمح ليا. كينان قبل ما يخرج من ال magasin بانت ليه واحد الكسوة زرقاء واعرة وهو يقول هذه ديال هاندان. موراها صونا على هاندان في ال fixe وقال لها: عندي لك واحد ال cadeau ناضي غادي يحمقك. هاندان فرحات بزاف وقال لها: شوفي هذاك المسمار راه طرقته، نعسي على جنب الراحة ودابا كوني هاني نقدروا نتلاقاو وقت ما بغينا، انا جاي عندك وغنجيب لك ال cadeau. هاندان صافي بغات تصغرت بغات تشطح. كينان غير سالا l'appel مع هاندان خرج كيضرب بكتيفاتو وفرحان بزاف وكيقول مع راسو: تهنيت وغندير داكشي اللي بغيت. ولكن السيد غير وصل حدا الطوموبيله ديالو وهو يتصدم، لقى عاوتاني برية فوق الساج ديال طوموبيلتو. كينان طاح ليه الماء في الركابي وحرافت ليه وما عرف ما يدير. قال لاسماعيل: واش شتي شي حاجة؟ قال لي اسماعيل: اودي يا سي كينان ما شفت والو كنت كناكل. موراها مشاو direct للشركة وقال لاسماعيل: شوف من اليوم انت غتبقى لاصق على الطوموبيل ما غتفارقش معاها صافي حتى نعرفوا شكون هاد مولات الفعلة هاد مولات البريات هاد اللي فرعات ليا راسي. اسماعيل قال ليه: كون هاني يا سي كينان. موراها قال للسكرتيره ديالو: انتيا غتحدد الداخل والخارج للبيرو ديالي وقول لي ال réception اللي دخل يقيد سميتو واللي خرج يقيد سميتو صافي. هي قالت ليه: صافي كون هاني يا سي كينان. موراها صونا لهاندان وخلى ليها message في ال boîte vocale وقال ليها: هاندان ما تخافيش كلشي مزيان، هذاك المسمار طرقته صافي كوني هانيه، ولكن راه ما نقدرش نجي عندك اليوم نتلاقى بك حيت هادشي عندي بزاف ديال الخدمة وما عنديش كاع الوقت باش نحك راسي الله يمسخك. كاشف مسكين مشى عند ممدوح باش يدوي معاه على البنات اللي جري عليهم مساكن وخلاهم لاحلين نارحين. مسكين طلع مباغ وعجبني في ممدوح. قال ممدوح: الله يرحم لك الوالدين اخويا، خليتي البنات يجيو عندنا البارح ولاو مسكينه عجبها الحال وفرحات بزاف. ممدوح عاش الدور وبقى تيقول ليها: اخويا راني انا open mind وكنخلي بناتي يديروا اللي بغاو، راني تايق فيهم. كاشف قال ليه: ايوا والله الا عجبتيني في هادي وبغيت نردها لك بعراضه فاعله تاركه، اليوم اجي انت والمدام تعشاو عندي وانا حالف بحلو فيا حتى نكرمك. بالليل كحل العفط ديال ممدوح ومرتو مشاو يتعشاو عند كاشف. ريحان قالت ليهم: شكرا عمي شكرا خالتي. البارح عجبني الحال بزاف مع البنات، فرشنا كلنا في الارض ونعسنا كلنا مجموعين، حتى قولو نعسات معانا. مو تقول له قالت لبنتها اويلي خليتي راجلك ناعس بوحدو بنتي، حشومه هادشي ما كيدارش. مريم نقزات وقالت ليهم لا لا ماما، راه خويا كنشوف كيبات عند واحد المراه كل ليله كيمشي عندها. ممدوح حمار وخضار وما عجبوش الحال، حيت ما بغاش شي وحده تجي طير ليهم بكاشف اللي عنده الفلوس. فاش خرج بدا كيغوت على مرته وقال لها انت اللي ما وريتيش لبنتك شنو دير، بنتك ما تصلح ما تسوى، ما عارفه ما دير. كاشف بدا كيشوف فادي حيتاش قال ليها ما تقوليها لحتى شي حد. لا غد ليه فادي كانت غادا للخدمه وبان ليها كاشف ومشات تدوي معاه، قالت ليه شوف راني قلت ليهم هادشي فاش يلاه شفتك وما كنتش عارفاك راك مريض، ولكن ما تخافش سرك في بير، راني ما قلت ليهمش على المرض ديالك. كاشف صافي سمح ليها وقال ليها ماشي مشكل. موت فادي ديك الساعه شافتهم كيهضروا وشكات. فادي لقات لصاحبتها كولاي خدمه وقال ليها سليمان جيبيها نشوفها. داك الدري اللي صور فادي سميتو بولوت، حتى هو غيشارك في المعرض وجا باش يتلاقى مع مولات المعرض في ال resto ديال كينان. فاش تلاقاو قالت ليه مولات المعرض انا راه شفت التصاور ديالك كاملين وعجبوني، راك ناضي، ولكن واحد التصويره فيهم اللي بغيت نحطها في المعرض ديالي. قال ليها شكون؟ وهي توريه التصويره ديال فادي. بولوت قال ليها واخا نديرو شي تصويره واحده اخرى ما نقدرش نحط هادي. قالت ليه شنو، واش ما باغيش تزيد قدام في خدمتك؟ ايوا انت تعرف انا راه عطيتك فرصه. وهو يقول لها لا صافي صافي. شويه جات عندهم السربايه اللي كانت فادي. مولات المعرض ديك الساعه كانت خاشيه راسها في التصاور، وبولوت شافها تصدم بزاف بقى غير كيشوف. فادي فاش مشات تجيب ليهم l'ordre ديالهم تلاقات مع صاحبتها اللي كانت يلاه تقبلات في الخدمه، وفرحات بزاف وبغات تمشي توريها ال vestiaire، وهي تطلب واحد السربايه واحده اخرى باش تسربي الاخرين بلاصتها هي. هاندان مشات عند اوزلام للبيرو ديالها على ود شي خدمه، واوزلام حلفات بحلوفها تتفقسها وتفرق عليها المراره، وصيفطات لراسها واحد البوكي صيفطاتو نيشان للبيرو ديالها، وحطات فيه بريه زعما راه كينان اللي صيفطو، وكاتبه فيها كينان باران. مهم هاندان قشعاتها وعرفت ماشي كينان اللي صيفطو. اوزلام غير دخلات بدات كتقول لهاندان حكا ما حكا اليوم بالليل جايه دايره عراضه وجايه عندي ناس ليها نوغول. هاندان قالت ليها ايوا يلا نساليو بالسرب الخدمه ديالنا باش مشيتي طيبي وتوجدي. اوزلام قالت ليها لا اختي انا princesse ما كنطيبش، كومونديت كلشي من Glovo. هاندان بدات هي كتضحك كتقول الله يستر. وفاش سالاو الخدمه قالت ليها هاندان اوزلام راه كينان ما كيكتبش سميتو، المره الجايه ما تكتبيش السميه ديال كينان، كتبي غير كيبي. اوزلام تعصبات بزاف وحشمات وما عرفات ما دير، مشات كتجري للدار وقالت لختها شوفي هذيك الماكله اللي كوموندينا كلها ديها ديالتك. اختها قالت ليها اي ديك الله اوزلام اش غتوكلي الناس، واحد شويه غادي يجيو. اوزلام قالت ليها غنطيب ليهم اختي. اختها جاوبتها واش من نيتك، خلي الكوزينه لمواليها. اوزلام مسكينه ما كتعرف دير حتى شي حاجه من غير سباكيتي، ولكن كتصراحه الصراحه انا شهاتني. وفاش جاو الضياف حطات ليهم ديك سباكيتي بوحدها، هما شافوها وقالوا مع راساتهم اويلي واش من نيتها هادي، واش حنا غنشبعوا من سباكيتي. ولكن فاش ذاقوها لقاوها ناضيه وكلاو وعاودوا. موراها اوزلام بدات كتخطب عليهم وما خلات فيهم غير اللي نسات. قالت لهم ايوا نتوما في الاول قلتوا ليا انا ما كنسواش وخارجه الطريق وعمركم تشوفوا جيتي ولا تجلسوا معايا في طبله وحده، دابا سبحان الله جيتوا برجليكم حتى لعندي باش تعشاو عندي يا دركت المنافقين، اليوم غادي نوريكم وجهكم في المرايه. الناس ليهان قالت لهم نوضوا نوضوا هادشي بزاف، هاد السيده هادي زادت فيه. اوزلام قالت لها ويلي ويلي جلسوا حشومه حشومه، راني جايبه لكم كادوات، بلاتي عا خذوا كادوات ديالكم بعدا، راني غير كنت كنخوي قلبي عليكم زعما راه حنا ولينا صحاب. وعطاتهم الكادوات، فاش حلوها لقاو مرايه. كينان قال لها وانا فين ال cadeau ديالي؟ اوزلام قالت ليها انت حبيبه déjà عطيتك ال cadeau ديالك ومعاه البريه من الفوق. كينان تصدم بقى غير كيشوف. كينان غير سالا مع الضياف مشى نيشان لل resto ديالو باش يتلاقى تما مع هاندان اللي وصلتها حتى هي بريه، وعرفت باللي كاينه ما طرق لا مسمار ولا جوج، مازال ما عرف حتى شكون مولات الفعله. فاش وصلت تما قالت ليه كينان فك هاد الحريره بلا ما، ولا ما بقيتيش غتشوفني وما بقيتش غنتلاقى بك، عرفوا الناس هادشي انا غنتشوه وغنولي بحالي بحال اوزلام وانا ما نقدرش نصبر لهاد الشيء. كينان قال ليها حبيبه اي صبري عليا راه غنفك هادشي غدا ونفكو. هي قالت ليه شوف لما فكيتيش غدا غير تساني عليك. لا غد ليه صحاب كينان مشاو ال réunion اللي كانت عندهم، وكانت في ال resto ديال كينان ولكن في البيرو ديالو. مولات المعرض اللي خدامين عليه اوزلام وهاندان كانت دايرة معاهم بجوج في ال resto ديال كينان، يتلاقاو تما ويشوفوا شنو غيديروا. ولكن هاندان مسكينه صبحات مريضه بزاف وما قدرتش تمشي، وصونات وعلمات مولات المعرض. كينان مشى ال resto، وقبل ما يدخل عند صحابو صونا على هاندان باش يسول فيها ويعرفها كي بقات، ولقاها مسكينه مريضه بزاف وطايحة بالرواح وبالسخانه ومهلوكه حالتها. كينان قال لفادي شوفي لا سول فيا شي حد ما شتيني ما شتك، ومشى كيطير عند هاندان. باش وصل عندها قال لها شوفي انتي نعسي وارتاحي، انا غادي نطيب لك واحد الصوبه كتحمق غتاكليها وغتبراي دقه بطلة. ويدخل الكوزينة وبدا كيقرقب في الكوزينة. اوزلام مشات تطلع على كينان في البيرو ديالو ولقاتو ما كاينش. فاش سولات صحابو قالوا ليها شوفي راه السيد جاي في الطريق، راه غير وحل في الزحام ولا embouteillage راك عارفه. اوزلام تيقاتهم ومشات في حالتها. هاندان نعسات حتى شبعات نعاس. فاش فاقت لقات كينان صايب ليها الصوبه وكانت بنينه وكتشهي، وقال ليها يلا لاله هاندان كولي وقولي لي كي جاتك. هاندان عيدقتها قالت ليه كينان هادي كومونديتيها من ال resto ديالك راني حافظاه. هو يقول ليها راني مشيت للكوزينه باش نطيب ليك ولكن حرقت الكاميرا. هاندان قالت لكينان ناري يا مسخوط، ياك اليوم عندك داك ال réunion مع صحابك، علاش خليتيهم وجيتي عندي؟ كينان قال لها شوفي عيت هناي انا غادي نفك هاد الحريره هادي. كينان هز ال fixe ديال هاندان وصونا على البيرو اللي في ال resto ديالو. جاوباتو فادي وقال لها ديري haut-parleur، وهو يدوي مع السيد اللي غيعطيهم ال projet، وقال ليه مورا ما شبع فيه صباغه قال ليه شوف عطي لصحابي يسينيو وعطي لصحابك حتى هما يسينيو، وانا فاش غنجي عندك حتى البيرو ديالك وغادي نتلاقى بك. قال ليه شوف راه واحد السيد مسكين عزيز عليا مريض بزاف وكان ضروري خاصني نجي نشوفو. داك الراجل قال ليه الله يا ودي يا سي كينان الصحة هي الاولى، الله يشافي، انا دابا غنسني ال contrat مع صحابك، ديك الساعة فاش تجي انت نتفاهموا. صحاب كينان فرحوا بزاف وجلسوا سناو في البلاصة. واحد البنت مشات للبيرو ديال السي كينان اللي في الشركة ولاحت واحد البرية من تحت الباب ومشات في حالتها. السكرتيره شافتها وصونات على السي كينان اللي مشى كيجري للشركة ولقى البرية ومشى باش يتلاقى مع ديك البنت. لقاها في واحد ال resto جالسة ومرتاحه، ويمشي عندها وقال لها بغيت نسولك شكون انت وشكون سلطك عليا. هي قالت ليه شكون انا ماشي سوقك، لا بغيتي تعرف شكون سلطني عليك يلاه معايا غادي نلاقيك بيه. وصلاتو لوطيل المعلوم وقالت ليه ايوا السي كينان راك عارف ال chambre ديالك. كينان طلع كيتسنى شوية وهي طق عليه هاندان قالت ليه راه حتى انا صيفطوا ليا واحد البرية وقالوا لي نجي لهنا. شوية كتبان لينا اوزلام تنتكات وتقادات وصايقه وغادا فرحانة لواحد البلاصة. كينان وهاندان كانوا كيتسناو في ال chambre. شوية هو يصوني ال fixe، كينان جاوب ولكن حتى واحد ما بغى يهضر، بقى تيقول الو الو حتى عيا. وغتبان لنا ناصليهان هي اللي صونات ليهم. هاندان قربت حتى كينان وخدات له التليفون من يدو وقطعات وقالت ليه ايوا السي كينان كي جاك هادشي، كيفاش كتحس دابا؟ انا اللي درت هادشي كامل. كينان بقى غير كيشوف هاندان وهي تقول ليه اندرا دابا فهمتي اش درتي ليا، عرفتي كيفاش كيكون الغدر السي كينان. كينان قال ليها هاندان خسارة والله حتى خسارة، هاد المرة كنت بصح باغيت وبغيت نكمل معاك. قال ليها في خبارك البارح فاش كنتي كدوشي وكنت انا في الدار ديالك، قلت واو شوف هاندان على ديكورات دايرة، وجلست كندور وكنشوف الدار ديالك كيفاش دايرة وما كانت حتى شي حاجة في بالي. شوية زغبني الله وحليت واحد البلاكار في الصاله، ما عرفتش واش نقول الحمد لله ولا شنو ندير. لقيت ديك الطباعة والبريات والوراق بحال هادوك اللي كانوا كيتصيفطوا ليا. قلت لا هاندان مولات العقل ما يمكنش دير هاد التبرهيت هذا. انا هزيت ديك الطباعة حيت السيدة اللي كتصيفط لنا البريات عندها مطبعة شوية خاسرة كتكتب شي حروف غالطين، وبصح صدقتي انتيا هي مولات الفعلة، ولكن بقيت صابر صابر صابر، قلت خليها تفضح راسها، انا ما قدرتش نشوف فيك ونفضحك. كينان هز حوايجو باش يمشي في حالته ويقول لهاندان ونزيدك واحد الحاجة، انا راني عييت على اوزلام وها هي جاية واحد شوية تكون عندك، ياك كنتي خايفة تشوهي قدام اوزلام، ها انت دابا غتشوهي وغتساوي معاها، وداكشي اللي خفتي منه ها انت طحتي فيه. وخلاها ومشى في حالته. هاندان ما لقات ما دير وجلست وبقات كتسنى اوزلام. اوزلام جات وبدات كدق وقالت كينان كينان حل ليا انا جيت. وهنا فين غادي يسالي الفيلم. يلا تهلاو في راسكم، نتلاقاو في الحلقة 9.